Bon, donc, je reprends l'enregistrement. Maintenant, on va corriger l'exercice numéro 4. Soit la matrice A, une matrice carrée qui contient des paramètres A, B, C appartenant à R, tel que A est égal à 1 plus A, B, 1 plus B, B, C, 1 plus C. Et montrer que cette matrice est inversible. Si et seulement si la somme A plus B plus C est différente d'une valeur X qu'on cherche à déterminer. Donc, أول حاجة صح لازم نشوف وقتاش نكالكل déterminant de A صح. صحيح ولا؟ هذا ال A عندي. Donc نشوف inversible ولا لازم نكالكل déterminant de A. Déterminant de A. Attends, là, je vais travailler la question numéro 1. لازم نشوف inversible. لازم نكالكل déterminant de A. Le déterminant de A هو شنو هو بالضبط؟ هو déterminant de A. باش نجي لنا je calcule le déterminant de cette quantité. وعندي des paramètres تو في وسط الديترمينون. كنت عندي des paramètres لنا كالعاده كيما نخدم البولينوم كاركترستيك نلقى شي حاجه تتعاود في اللينيا ولا في الكولوم. تو حسب رايكم فماش ستركتور دو ريبيتيسيون لنا. كولون A موان 2 بعد كملوا نخدموا به خرجوا زيرو. كولون A موان كولون 2 شو اللي عندي؟ شو اللي دونك كولون 3 مع كولون 2 موان 0. نجم به اسمعني دونك فما بليزيور شوا. اما اني باغ اكزومبل كي نعمل ليني 1 بلس ليني 2 بلس ليني 3 شنو باش تعطيني؟ كي نجمعهم الكل A plus B plus C بلس 1 ها؟ باش نلقى A بلس B بلس C بلس 1 صحيح ولا؟ يبي باش تعاود في الكل. يعني شو عملت en fait لأن عملت ligne 1 plus ligne 2 plus ligne 3 voilà. هي بدها تعاود هذه A plus B plus C plus 1 A plus B plus C plus 1 A plus B plus C plus 1 voilà. باهي نجم نخرج A plus B plus C plus 1 فاكتور voilà. donc شو اللي عندي معناتها نحي دونك شنو اللي عندي en fait A plus B plus C plus 1 فاكتور تولي 1 صحيح ولا؟ هذه تخلي بلاصتها ال 1 لنا 1 ولنا نجم نماكسيميزي نومبر دي زيرو على لي كولون. لنا من لقيت هذيا ولا نعمل كولون 2 مع كولون 1 جسي لنا يعني اون فيت شنو عندي باش نحطها اون تيرم دو كولون نسيري لنا اون ليني افون هذه مع كولون 1 ولا فيها البيفو تقعد والكولون 2 نقص منها كولون 1 وكولون 3 نقص منها كولون 1 شو باش نعمل انا زوبريسيون باش نعملها نخلي كولون 1 نعمل كولون 2 موان كولون 1 ونعمل كولون 3 موان كولون 1 فهمنا؟ كيف باش نعمل ديفيرونس لنا هذه لهذه باش تعطي صفر لنا موان كولون 1 باش تقعد وهذه 1 بلس بي موان بي باش تعطي 1 و سي موان سي باش تعطي زيرو نفس الحكايه لنا هذه باش تعطي صفر لنا باش تعطي زيرو ولنا باش تعطي 1 بلس سي موان سي باش تعطي 1 سي بون باهي. وإذا كان أني جو شيرش à me débarrasser de tout ça إذا كان نحب voilà إذا كان j'essaie de faire comme ça donc لنا j'essaie de voilà هكا وين هو البيفو نتاعي هذا شطب عليه البيفو
شو قعد لي في الاخر المينور شو قعد شكون؟ شو المينور ريستون؟ شو قعد هذا المينور هذا؟ 1 0 0 1 هيك معناها هيك وكي نكالكلو هذا باش يعطينا 1 ها؟ باش يعطينا 1 موان 0 ولا؟ وعندنا سيني بلوس لنا في البيفو هاي شو قعد في الاخر؟ A plus B plus C plus 1. حياتي فوالا دونك في الاخر ما يقعد لي كان A plus B plus C plus 1 voilà et c'est bon cap هذا déterminant نجم نقول A نطلع déterminant A est inversible I est seulement si وقتاش لازم الديترمينون دو A يكون ديفيرون دو Z 0. voilà seulement si A différent de Z وقلنا ديفيرون لأن دو زيرو ها نرجع لنا إذا كان جيساي دو باش نطبعها ليكريتور هذيك اش معناها ديفيرون دو زيرو معناها A plus B plus C. voilà donc on a différent de Z 0 différent de Z de 0 واش معناها ديفيرون زيرو انا A plus B plus C هذه ديفيرون زيرو صحيح ولا؟ Oui. إذا كان باش نعمل هيك أنا A plus B plus C هذه ديفيرون دو زي دو زيرو معناها ماشي قلت لك حتى في الكيسيون معناها قال لك يبدا انفيرسيبل سي سولمون سي السوم تاع الاو والبي والسي ديفيرون. اي هو حاول الأ منا عاد اي ما نجمش تولي عندي ونولي نلوج على الإكس ولا وي ديفيرون دو موان زان كي نحاول الأ من اليسار اليمين تولي موان زان ونحي الهادي من تولي A plus B plus C ديفيرون دو موان زان اللي هي سا ريبريزونت إكس وي دونك اللي هي نجم نقول دو إكس إيت إيكال أ موان زان اللي نلوجو عليها فوالا خاطر هي كيستيون سي كوا قال لك مونطري كو si la A plus B est différent d'une valeur X à déterminer. هكذا طلعنا الفالور X à déterminer. Voilà. Maintenant, il trouver l'inverse de A lorsque A plus B plus C égale à 0. Donc, je vais dire maintenant, la question est, j'essaie de la développer. فهمنا توا قالك donc trouver l'inverse cherche trouvons l'inverse شو من البروبريتي نتاعنا دونك tel que A plus B plus C est égal à 0 A plus B est égal à 1 A plus C égale à 0 égale à 0 l'inverse بأي méthode نجم ناخذ نرجع لنا شنو الميثود اللي نستعملها باش نكالكل الانفيرس دو ماتريس كوفاكتور نجم نستعمل ميثود دو كوفاكتور هات نجيب اكزامبل نتاع ميثود دو ولا نجم نطلع بالميثود دو غوس الانفيرس يا بالكوفاكتور والا بالغوس فوالا دونك اعطيني اكزامبل نتاع جوست تبع لي نتاع انفيرس و نسي دو لو ترافايي ensemble. Voilà. Donc là, je n'ai juste l'exemple d'un tabali. J'essaie de le travailler. Donc, je connais en fonction de A, B et C, étant donné que j'ai les propriétés suivantes. Mais, qu'est-ce que je cherche en fait? Je cherche l'inverse de A. On a A moins 1 est égal à 1 sur le déterminant de A fois une matrice M transpose.
وهيك ولا شو تاني شمنا فيه هذا معناها تو حاجتي لنا في الكريتور اذا كان باش نعملوا كالكول دو l'inverse par la méthode de quoi de cofactor هات نطلع الماتريس دو كوفاكتور لنا نحط بحذاها الA باش نحاول j'essaie de travailler ça en se basant sur une matrice هذه الماتريس نتاعي A وقداش ديترمينون دو A بكري لقينا من غير ما نعمل كالكول نتاع ديترمينون لنا ديترمينون دو A هي شنو هي en fait هي A plus B plus C plus 1 لقيناها بكري هيك ولا؟ وي أو A plus B plus C واحنا شنو عطاني كوم بروبريتي اللي عندي A plus B plus C égale 0 égale à quoi A plus B plus C وهذه ديجا égale à 0 égale à 0 donc في الاخر égale à 1 هذاك الديترمينون دو A في الكا بارتيكولي هذا يا نحكيو كوفاكتور إذا كان j'essaie donc de voir إذا كان باش نجي للA ونعوضها بكلكو بروبريتي en fait إذا كان الA plus C égale à 0 A plus C égale à 0 نجم نحط لنا اللي C est égal à moins A réellement إذا كان on essaie de en fait de faire inclure ça dans la matrice A. Est-ce que j'ai le droit à faire comme ça donc لنا إذا كان عندي l'écriture هذه نجم نجي نعوض الA بالموان C وي لأن نجم نقول que voilà هكا que A est égal à moins C A est égal à moins C سي كنعوض في الأولى ولا ناخذ B إيكال 0 وين باش نعوض في الأولى أنا؟ A plus B plus C هو عندي A plus C ترى نرجع لحظة برك نرجع لنونسي خلينا نثبت الكريتور صحيحة ولا لا ها زعما بلون اسانسيال ايكونومي بارت كود 2 صحيحة مثلا صحيحة قلت يطلعش فما فوت دو سين ها A plus B plus C égale à 0 A plus C باش تعطيني B égale à 0 صحيح دونك لنا في الكا هذه باش تعطينا اللي كان نعوضها في هذه فريمون باش تعطيني إذا كان A plus B égale à 0 باش تعطيني égale A plus C égale à 0 باش تعطينا B égale à 0 B égale à 0 وكي نعوض B égale à 0 باش تعطيني A égale à voilà باش تعطيني A est égal à 1 A est égal à 1 وكي نعوض الA بال1 والC شنو باش تطلع؟ ماذا؟ C est égal à moins 1 معناها لنا يسوفي باش نعوضها هكا ترى قداش لقينا الA égal à 1 plus 1 قداش؟ 2 ولنا 1 ولنا 1 ولنا والبي قداش قلنا 0 ولنا 1 ولنا 0 ومن بعد السي قداش؟ موان فوالا موان 1 و 1 بلس موان 1 ça donne 0 ها هيك ولا صحيحة هيك ماتريس ولات اي فوالا نخدموه بالكوفاكتور ولا بالجوس؟ انفيرس بالكوفاكتور كوفاكتور باهي بنخليها بالكوفاكتور دونك هاد طلع ماتريس دو كوفاكتور لنا 1 0
1 0 moins 1 ثبتوا زيرو. معايا لنا زد 0 لنا moins 1 سي بون. الثانية 0 0 moins 1 0 وي 0 0 لنا قداش moins 1 زد 0 0 1 moins 1 moins 1 0 1 moins 1 moins 1 ثبتوا معايا. باهي لنا تو 1 1 moins 1 0 1 1 moins 1 زد 0 الوسطانية 2 1 moins 1 0 2 1 moins 1 moins 1 2 1 شنو قلنا لنا moins 1 زي زيرو 0 ولنا قداش 2 1 moins 1 moins 1 2 1 moins 1